بسم الله الرحمن الرحيم. مساء الخير. أنا دكتورة مها فريد، استشاري نساء في مستشفيات التعليمية. الحقيقة أنا بحب أكلمكم النهاردة عن حاجة مهمة قوي، هو النزيف الرحمي. النزيف الرحمي ده طبعا يعني بيكون يا إما زيادة في كمية الدم أو زيادة في مدة الحيض نفسه أكتر من 7 أيام، أو الكمية نفسها يبقى فيها بنسميها بلاد كلوتس، يعني فيها جلطات دم، يعني ده معناها إنه في نزيف. النزيف ده ساعات بيبقى حول سن اليأس أو بعد انقطاع الدورة. اللي حوالين سن اليأس كتير قوي من السيدات يقولوا إيه، لا ده طبيعي. لا، هو النزيف معناه إن أنا لازم أذهب للطبيب المختص، وطبعا الطبيب هيعمل لي أشعة تلفزيونية مهبلية لقياس بطانة الرحم، وهو بيقول لي بطانة الرحم هل احنا محتاجين بعد كده ناخد عينة دي بتبقى بسيطة او ببال حاجة كده بلاستيك بنشفط بيها بطانة الرحم، وبيتحلل وبتطلع النتيجة يا اما في حاجة اسمها هايبربليزيا او زيادة في حجم الخلايا، او حاجة اسمها اتيبيا، بداية تحور. الاتيبيا ده طبعا بيبقى حسب ان هو احتمال يحتاج يا اما متابعة دقيقة جدا او استئصال كامل الرحم مع المبيضين. الهايبربليزيا او النشاط الخلايا ممكن احتاج ان انا اخد هرمون بروجسترون او الجهاز الهرموني، ده بيبقى كافي قوي. اما بقى النزيف الرحمي اللي هو بعد سن اليأس، اللي هو بعد انقطاع الدورة بأكثر من 6 شهور، في ناس برضو يقولوا لا ده عادي، لا مفيش حاجة اسمها كده، دي دورة جت. طالما الدورة بعد سن 50 انقطعت لمدة 6 شهور فهي خلاص الدورة انقطعت، يبقى إذا لازم أروح برضو للطبيب عشان يعمل أشعة مهبلية ونشوف بطانة الرحم هل هي 4 ملي أو أكتر. لو أكتر من 4 ملي طبعا هحتاج أخد عينة برضو بنفس الببال، أو لو هي أقل جامد فممكن تبقى حاجة اسمها أتروفيك، يعني إن بطانة الرحم ابتدت تبقى تضمر لدرجة إن هو يحصل منها نزيف. اتفقنا إنه بالذات اللي هو انقطاع النزيف الرحمي بعد سن اليأس مهم إن أنا لازم أتأكد برضو إن أنا ما عنديش يا إما خلايا تحورية أو أورام. أنا عايزة أقول يا جماعة إن إحنا مش لازم نتخض إن أنا أقول لا ما أروحش للدكتور، لا لازم أروح، والدكتور في معظم الأحوال بتبقى مطمنة إن أنا ما عنديش حاجة، أو إن أنا محتاجة أتابع بكتير كل 6 شهور بأشعة بموجات فوق صوتية. وطبعا انا عايزه اقول انه ان الرحم لما يحصل نزيف ده بيبقى الارم، بيبقى علامه مميزه، علامه ان انا تخليني اروح للدكتور واكشف، ويبقى اكتشاف مبكر قبل حتى حدوث اي اورام. فاذا احنا لازم نكشف وما نقلقش على نفسنا ونتبع ارشادات الطبيب. وطبعا انا بتمنى لكم صحه وعافيه، وان شاء الله نتقابل في حلقات تانية عن اكتشاف مبكر الأورام.